السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله زين. اليوم جايب لكم شرح جديد عن طريق كيفية تحويل الكتابة إلى صورة متحركة. هاي الطريقة كلش جديدة وناجحة وحلوة طبعا وسهلة. تستخدم برنامج اسمه ليجند، هذا هو البرنامج مثل ما تشوفون. هذا البرنامج يعني سهل جدا، ما بيه اي صعوبة. راح تدخل عليه، راح اترك لكم الرابط مالته اسفل الفيديو. هاي الكتابة يعني تمسحها، تكتب اي شي، مثلا هسه كل عام وانتم بخير او السلام عليكم. دوس على هذا الصح، هذا ايضا دوس على هذا، تطلع لكم صورة متحركة. هذه تغيير الالوان، هاي مثل ما تشوفون هاي عندكم بالاسفل تغيير الالوان. هذه تغيير الحركة مالت الكتابة. مثل هذا طريقة حفظه، يعني بيها الطريقة هو هاي. عندك الخيارات تخلي مثل عرض يعني عرضي او تنسيق او يعني مربع افضل شي. الحجم مالته افضل حجم هو هذا، يعني متوسط زين. تنزيله راح تضغط على هذا. الثانية تحفظه كفيديو، والأولى تحفظه كصورة متحركة. تضغط عليه، لازم ما تخرج إلى أن يتم التحميل. راح يكمل التحميل. مثل ما شفتوا شباب، وين تلقي هاي ليجند. مثل ما تشوفون تقدر ترسل على أصدقائك بالفيسبوك بطريقة كلش سهلة وحلوة. لا تنسى الاشتراك بالقناة زائد لايك، وإذا ما عجبك الفيديو حاول تنزل فيه تعليقك حتى أقدر أسوي لك شي تريده، مثل أي شي شرح تريده تحب تعرفه نزل لي تعليق عليه وأنا بالخدمة. شكرا للمتابعة.